طلبت وحدي، هاد الخطرة غادي نطلبكم حاله. قول لي خويا، تفضل، خير ان شاء الله. خويا رضو، راني ساكن كيما راك تشوف بعينك، دوك تزيد تصور، ها راهي 4 مترات على 2 مترات، حساب 4 مترات على 2 مترات. انا ولادي اربعة والزوجة كريم. عندك ولادك أربعة؟ واه، اربعه. 4 مترات على 2 مترات. 4 مترات على 2 مترات، تحسبها دروك شنو قدامك ها. chambre هذه ولا شنو؟ chambre ولا وين راك ساكن؟ هذه منها هي chambre، فيها طوالات، فيها الدوش، هي كلشي. لا اله الا الله. نقعدوا فيها انا والدراري والزوجة في سته، هي chambre تاعنا، هي طواليت، هي كلشي. ثم راك ساكن في تواليت؟ واه، والتيق ما كاين، شغل ساكن برا هكا كيما راك تشوف دروك، كيما غادي تروح معايا، كيما راني نقول لك غادي تشوف بعينك. لا حول ولا قوة. وعندك ربعه؟ وعندي اربع دراري هو. خدام فيها؟ خدام ولا مش؟ لا، ماشي خدام، انا تقدرت عليا، كنت حمل، درت اربع عمليات على الكبده والطيحان، كي من بعد مع الوقت وليت كي نجم نخدم نجم، كي ما نجمش ما نجمش، وما عندي زعما كيما نقولوا ميتي زعما في يدي. المهم اللي هي راك ساكن. راني ساكن تما في نروحوا نشوفوا على ربي، ندخلوا، بسم الله على ربي، بسم الله خويا. بسم الله. شوفوا السيد وين راه ساكن جماعة، شوفوا شوفوا الناس هو وين راه ساكن، هذه هو راه بانيها. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة، شوفوا السيد وين ساكن، بسم الله. اسمح لي، هذه هي دارك صاحبي؟ هذه هي رضوان داري هو. لا اله الا الله محمد رسول الله. كيما قلت لك، هذه هي منها chambre، منها دوش، منها طواليت، منها كلشي. عندك ربعة؟ وعندي ربع دراري هو. هذو كاع تاوعك هذو؟ هذو الله كاع. يبارك، ما شاء الله. وفوق هذا الشيء عندي كاين problème، فوق هذا الشيء كاع راني كيما يقول لك دروك اخويا راني مواطن بلا اقامه، حتى ما عندي ما نجيش حتى ندفع dossier تاع السكنة. ريحة normal راهي هنا صاحبي. يا ربي رضوان اخويا، نقول لك اسمح لي غير على دقيقة. هذه الريحة. اسمح لي حمبوب، اسمح نقول لك لي. علاه. اسمح لي صاحبي، اسمح لي. هذاك حاشاك tuyau تاع الجواني تاع اسمح لي. الطواليت يسير عليا هنا. هذا tuyau تاع تواليت؟ هذاك اللي راك تشوف فيه tuyau تاع طواليت تاع ما يسير عليا. شو نجم نشوف انا شكاين؟ شوف ماذا بيك رضوان، صور en direct، صور خويا وشوف هذاك. لا اله الا الله محمد رسول الله. تما presque كل يوم يسير، ها راه. تما هنايا تواليت، هنا يرقدوا غراين؟ هنا يبدو غراوين، هنا كلشي. هذا فريجيدير نشوفه معليش. شوف. ما مرضوا ولا غير ها؟ ولا شي حاجة، هما مرضوا مرضى. وديك هي يمرضوا كل خطره كما كيفاش ديهم طبيب وصاي، يمرضوا من عند ربي ويعاودوا الله يبروا، محمد يمرضوا رسول الله. يعاودوا يبروا، يمرضوا يعاودوا يبروا كل يوم. الشماخ تاع تواليت تاع ناس يهود عليك. هو هذه تاع تواليت يهود فيها، راه كيف تشوف، ها راه الحيطاني، ها راه يسير، ها راه déjà قدامك راه يسير على ال tuyau. حول ولا قوة الا بالله. ما عرفت نقول لك صاحبي. معلي صاحبي بصح. ما عرفتش نقول لك، ما عرفتش. جوغ الا كنت انا نصور les vidéos، تقريبا هذه الحالة الوحيدة اللي ما عرفتش انا انا نهضر فيها. زعما ماذا اخويا. بيا في حاجة غير وحده برك، شوف، ما خاصني F2، ما خاصني F3، ما والو. اللي يقدر لا من عند ال maire ولا شاف دايرة ولا من عند واحد فاعل خير يشري لي استوديو، يا ودي نولي نحمد ربي الليل مع النهار، ما خاصنيش حاجة فوق هذا. يعطوني غير استوديو الدولة ولا كاش فاعل خير، هذا ما راه في خاطري. اسمحوا لي على هاد التصويره يا جماعه، ولكن ها هادي هذه هي حالته السيد. جماعه. صاي، هذه هي حالته، هاود ولاده. اسمح لي. دارها راهي ملهيه، ما صوروهاش. اقسم بالله يا جماعه، اكثر حاله ما عرفتش نهضر فيها، ما عرفتش نهضر فيها. ما صاحبي، ما عرفتش نقول لك. اللي فيها الخير ربي يجيبها. ما كتبش ربي باش نكرو لك، كتب ربي باش نشرو لك. يا ربي دخلهم الجنة ودخلهم. الله يعطيك الخير. السلام عليكم. صحتك بخير، امورك بخير؟ السلام عليكم، كيف داير حبيبي؟ صحتك، امورك ça va؟ والله لاباس؟ الحمد لله يا ربي لك الحمد. الحمد لله يا ربي. كراهم الاولاد؟ كاع غاية كاع، الحمد لله. جيت عندك ça fait 2 jours. واه رضوان. شو كنت تحوس؟ قلت انا استوديو الدنيا وما فيها بزاف عليا صاي. استوديو. واه بزاف الخير، يا ربي ليك الحمد والشكر. انت جبت درنا طريق. نجم واه. بسم الله على بسم ربي. الله. c'est bon، ندخل. واه صاي رضوان. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم. كي راكم؟ كي راكي اختي؟ ça va، لاباس؟ صحتك بخير؟ الحمد لله يا ربي. الاولاد راهم يقروا؟ واه راهم يقروا، خصهم صاي باقيين جوج حتى تيخرج. زعما انت كنت مريح، كنت مريح. اخويا. المهم الحال، الدعوة ما زالت مغبره كما ديك خضرة. زعما لا، هذه هي القهوة. واه. زعما. هاك راكم نقيين. زعما. صح، شوف، اسمعني، جيت عندك ça fait يومين. واه. صاي، ما كتبش ربي باش نكرو لك، كتب ربي باش نشرو لك. الله يعطيك الخير. يا ربي دخلهم الجنة ودخلهم. الله. الله يعطيك الخير، اسمح لي. يا ربي دخلهم الجنة كاع كيما راهم يا ربي. لا اله الا الله محمد رسول الله. C'est bon صاحبي، c'est bon صاحبي صاحبي. الله يجعل ربي يدخلك الجنة، الله يجعل ربي انت وانت وانت واللي كان سبب يدخلكم الجنة. انا هذه اللي نقولها لك، ما غادي نقول لك راه يعطيك صحتك، هادو كاع قليله، غير حاجة واحدة، الله يجعل ربي يجمعكم انتوما والنبي في الجنة يا ربي، يا ربي يجمعهم في الجنة يا ربي. اسمح لي حمبوك، حمبوك اسمح لي، حمبوك اسمح لي، حمبوك اسمح لي صاحبي. الناس اللي عاونونا ادعي لهم. الله يجمعكم في صلي على الجنة، النبي. الله يجمعكم اسمح في لي. الجنة، الله يعطيكم ما تمنوا بصح في الجنة، الله يوصلكم للجنة، الله يعطيكم معكم طريق انت اسمح لي، انت كنت باغي استوديو، هذا ربي كرمك بدار ماشي باستوديو. يا هذه واحدة. اسمح لي الله يا اسمح لي انت اخويا حبوب. الله رزق ربي، رزق ربي، رزق ربي يا حبيب قلبي، رزق ربي يا اخويا، الله يحفظك صاحبي. دارك غادي نعمروها لك ثاني والله. رزق ربي، معليش معليش. لا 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 صاحبي، الله يفتح لا والله عليك. نفسد، الله يفتح والله عليك نفسد صاحبي. غير بالفرحه. لا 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 والله، شوف شوف، الزمان بالله اسمح نفسد لي، بالفرحه. اسمح لي، اسمح لي، ربي من يبغي يرزق عبده يرزق عبده. ساعة نقول لك حاجة، قول لي. والله العظيم ايه. الدموع دموع ماشي اليوم، نشفوا صاي في سنين نشفوا، ما بقاش صاي، ما عبك باللي صاي هنا عندك راه ربك كبير، ربك كبير، غادي تدخل وغادي تسكن في دارك، دارك عندك الفوق والتحت. الله اسمح لي، أكبر. اسمح لي، وحدك، اسمح لي، بلاصة اسمح لي، شابة. بلاصة شابه، راك غير باذن الله حدانا، غادي تعجبك، غادي تعجبك، راك غير حدانا. دراسة، وان شاء الله الناس الخير ثاني كي تسكن صاي. يدبروا لك خدمة، ça dépend في قهوة صاي. ولا receveur ولا معليش. تقوت منها. يا ربي ليكم الحمد اخويا، ما يا ربي تزعفش، يحفظكم إن ما شاء الله تزعفش، اسمح لي ويفرحكم وما ويعطيكم تقنطش. تمنوا. اختي، واه. الزوجة، واه. اختي ربي يفرج عليك، اللي فيها الخير ربي يجيبها، ما تنسيناش من صالح دعائك. ادعي لهم. صاي هذا ما كان، ان شاء الله يا ربي اخر يوم غادي تفوتوه في هذه السكنة. هذه ماشي سكنه، ولكن الحمد لله ربي يجبركم بحاجة ما خير، كل حاجة جديدة. صاي خويا، وما تزعفش وما تقنطش، صاي نولي كل خطره انا نزورك، صاي صاحبي، يسلمك. وحنا غير سبب. صاي خويا، الله يسلمكم. ماذا بك هذه اخر ليلة، غدوه ان شاء الله نرفدك انت والدار ونديك لدارك. باذن الله غدوه ان شاء الله نكملوا كما صاي، قلنا c'est bon. الصوالح تاعنا وندخلوا صوالحكم. هيا نوض، انت راجل يا شيخ، انت راجل ما تفشلش، والله انت راجل. لا لا لا، بالله صاي c'est bon، courage، نتكل عليك. اخويا ربي. صاي من ما غادي تبدو والو، ما تحققوا والو، الصوالح غادي يجوكم جدود كاع واحد اخرين. الله يفرحكم رضوان. صاي c'est bon، نجم الروحاني هذا رب، هذا ربي، ربي من تحت يطلعك الفوق اخي. صاي الحمد لله، اشكر ربي، صاي شكرا لله، احمد ربي دايما، وربي يفرج على الانسان. هذه بلاصة ما عندهاش وثائق هنا دايرة فيها. لا هذا كان قلب، هذا كان قلب كيما راه هو. جوارين حاجة اللي زعما بغاو يداوموا ان شاء الله يديروا فيها صوالح كيطون صوالح عراس هكا، يتعاونوا بها ويبلعوها والسلام عليكم. ما غاديش نجموا نخلوا انسان وداخل اخر يدخل. تهلاو في رواحكم وتهلاو في ديك الغرايين ثاني. يسلمك. صاي غدوه ان شاء الله دارك جديدة. جماعة الحمد لله، ربي ما يخيبنيش، عرفت وقلتها لكم، ربي يجازي كل انسان وقف معانا، ربي يجازي كل انسان فرح معانا. هذا الانسان فرح عائلة، راح عاود رد امل من جديد. ان شاء الله يا ربي غادي يقعدوا مستورين في هذا الدار اللي جبناها لهم. يا ربي كيما سترتوهم كيما سترناهم جماعة، ربي يسترنا هنا قبل الهيه، وربي يجازي كل واحد فينا مني وروح اللي راهي الحمد لله يا رب. ما تنسوش الاذكار، صلوا على الحبيب. اخر ليلة فات السكنة غادي يفوتها، غدوه ان شاء الله بداية امل جديد لعائلة جزائرية. دمتم، ما تنسوش الاذكار، صلوا على الحبيب، اللي فيها الخير ربي يجيبها. السلام عليكم.